بن شيخ، سجلت اهداف في مسيرتك من ركنيات مباشره؟ سجلت بزاف، كنت les corners كنت نضربهم direct premier poteau. ترميهم في القائم الاول، نعم. نعم، premier poteau. كي يكونوا دايرين تخدعهم. سجلت بزاف، سجلت اكثر من les coups francs. من الركنيات. ال corner سجلت، كنت نضربهم direct. بصح شوف هنا الجول، شوف.